عمكم الحاج ديما الجديد والجميل، كيما عودتكم خاوتي سلعه وسمعه. جبت لكم اليوم DS4 2024. شوفوا ربي يبارك هذيك الحطه وهذيك ال couleur. جبت لكم الجوز واللوز وال pistache اليوم. شوفوا ربي، هذه الجوز وهذه اللوز وهذه ال pistache. خاوتي هذو 2024 0 كيلومتر، الموتور تاعهم 1.6 215 chevaux essence. خاوتي هذو essence صافيين باري باسمك. ها هي السلعة، شوفوا ربي يبارك خاوتي بيناتنا DS4 والله beau gosse. وسومتها واش نقول لكم، سومه طايحة من الضلع. راح ندير لكم التخفيضات اليوم في ال DS4. شريتهم على واحد صاحبي جاب منهم quantité، قال لي عمي الحاج تشري بالجملة وتبيع بالهمله. قلت له انا هو. قال لي ندير لك فيهم promotion، روح ديهم كاش ما تسترزق على روحك. قلت له اني هنا. خاوتي انا شريت لكم السومه، شريت سومه l'affaire وراح نبيع لكم سومه l'affaire. درك تسمع تقول لي والله يا عمي الحاج سومتهم مليحة، اضرب ال calculatrice وشوف قداه تسوى لي قداه سقام انا، تعرفني باللي نبيع بسومه مليحة. شوفوا خاوتي على عجبني انا مجمول فيه ال LED خاوتي كيما راكم تشوفوا، الجونطا par 19، فيه les rétroviseurs كحل، فيه toit panoramique هاك تشوف فيه، فيه ال cuir complet. شوف من الداخل، شوفوا ال cuir ربي يبارك، فيه DVD الكاميرا boîte auto خاوتي في الطريق ربي يبارك، فيه reprise ما صراش ربي يبارك في الطريق، يعني حاجة ما شاء الله تبارك الله. 1.6 راك تعرفوا في الطريق فيه يمشي. وفيه خاوتي éclairage d'ambiance، واش انه كيعد الضوء في الكراج ماهوش باين مليح، خاصنا ندير لكم هاو الضوء يبان شوية برك، كراج ضاوي يبان à peu près برك. فيه éclairage d'ambiance خاوتي، جونطا قلنا par 19. روح تراه حلا حمدي، تراه لامان نعتلهم تقدر حمدي استنى نعتلهم خاوتي. فيه tête haute ثانية خاوتي، فيه tête haute يقرا ال plaque في الطريق ثاني. ها قدم تراه حمدي نعتلهم. فيه la main électrique خاوتي، خاوتي كاين DS4 اللي ما فيش la main électrique هذا فيه. شوفوا ربي يبارك بوبي، ها خاوتي la main électrique. خاصنا نعتلهم. فيه roue de secours، طوموبيلات هذوك المعظم تاعهم ما فيهمش roue de secours. ها la main électrique خاوتي 2024 راهم carte grise صافيين. السومه قداه نحسب لكم، صدقوني يا خاوتي السومه اللي راح نبيع لكم بها 2024 ما راح تلقاوها حتى عند واحد. قداه نحسبوا لهم حمدي. شوف ثم les amis على بالكم، على بالي تبعوني وعندي الناس على بالك تحبني في الله، قولوا لي عمي الحاج والله نشري واش قبل بيع وشراء، اني نعرف الامور هذه، ما نجي ندير لكم ال prix والله نقول لك شوف في روحي باللي قدامي قاعد نبيع ونشري معاك وراح نقص لك، انا ماذا بيا رجليك باه كي تجي طول تشري. نحسب لكم خاوتي بيناتنا 785 خاوتي، 780 من الاخر خلاص نحسب لكم promotion، تسمى من الاخر اخر سومه. هذه فيها تاع الحباب وفيها تاع الصحاب وفيها كلشي. وعندي هذه الجريناردو نحسبها لكم 825، الجريناردو هذه نحسبها لكم بويت 20، نحسبها لكم 820 برك. هيا روح يعجلك تربح اللي داها بصحته. 820 هذه 820 ثم تم الاخر خاوتي 2024 راهم 0 كيلومتر. وهذو نحسب لكم 780. ها ندير لكم dépannage cadeau من عندي، كعود كيما نقولوا مسافة تاع 200 250 كيلو معليش ندير لكم cadeau. كي تعود اكثر رانا تعود حاجة هاك نتعاونوا فيها تا خاوه خاوه خلاص. ها هو اللي يحتاج profiter l'occasion، هذو promotion على بالي مرة خلاف ماكش راح تلقاوهم هذو. والسلام عليكم خاوتي، وديما الجديد والجميل مع عمكم الحاج. قلت لكم ال DS4 هذا affaire وسمته مليحة، قلت لكم اللي ما داش profiter l'occasion خاوتي. ناس بزاف حطوه ال moteur PureTech موش PureTech خاوتي، الموتور الكبير 215 chevaux 1.6، وقلت لكم سلعه مليحة وسومه مليحة. واللي ما داش اليوم يبات يلوم. خاوتي بالسومه هذه طوموبيل صافية 2024، ما كانش حاجة présidentielle باهيه تمشي في الطريق beau gosse. هاي بالبركة على ناس مسيله، ها ناس مسيله خاوتنا يقولوا لي يا عمي الحاج حنا نحبوك ونشريو عليك، انا ثاني نحبكم والخدمة تاعكم ما شاء الله. شنو المصداقية اللي نديرها هنا فينا وربي اللي عالم، يجي يخلصك بلا ما يعرفك يقول لك ابعث لي السيارة. خويا بربي ان شاء الله توصل سلمى غالمه، توصلك باذن الله بالبركة. هاي الاخرى ثاني، ها هيك خالتي، ها هذه destination وين؟ هذه destination 12 والراس مهزوز، destination ناس بسه. هذه destination شريعة خاوتي بالبركة على ناس شريعة خاوتنا حبابنا. l'essentiel خاوتي les couleurs ما شاء الله تبارك الله. شوفوا ال couleur ذي نتفلك خاوتي، ها خاوتي ما عندي منهم. البارح صورت لكم حبه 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 برك. l'essentiel خاوتي راهي disponible، لقاو حبات خفاف خلاص. هذو خاوتي 780 حباب، 780 DS 4 2024 full options، تركب les options، carte grise صافية، سلعه ما شاء الله تبارك الله خاوتي. ها خاوتي شوف ال couleur هذا راهي disponible، ال couleur يفلك. ها هي اللي intéressé خاوتي الموقع واد زناتي كلمة. الكريناردو هذه غالية عليهم شوي، كانت حبه تباعت هذه خلصت. l'essentiel مرحبا بك. ناس بزاف قالوا لي توحشنا الورشة. هنا شوفوا خاوتي ال zéro ونديرو polish ستيكيه ننظفوا. انا كي نبيع zéro zéro، هذا كان فيه لصقه تاع ال matricule من ستيكيتو. هذا ثاني كيف كيف. واش عندي؟ عندي في الورشة. ها سنة سمسم محلول هذا، ها ما يفتح مولد. حباب عندي سلعه واش راح نقول لكم، فيه 300 2019 مطرطق ب les options، 7 places، يطلع يهبط، sièges électriques، في les DVD، في les repose-têtes، boîte d'attelage، لوز ربي يبارك. شوف خاوتي هذا ماشي 80,000 تقول ماشي 5000 في الساشيات، في الساشيات. كان عند واحد كساب هذا من بعد كي نكملوا خاوتي درت له lissage الخفيف بال polish، هو double V وشنو حب la tôle تولي نايره بزاف خلاص. خلينا نكملوا حاجة والله يا خاوتي يا صدقوني البارح قاعد نمشي به تقول zéro compteur ربي يبارك وحش. عندي الداستر هذا ماشي 2000، وعندي ليون 2019. ها خاوتي هذه ليون تاع واحد صاحبي من قسنطينه، تحياتنا لعمكم زيدان من هذا المنبر. خاوتي هذا مخبوش، صاحبي هو جابه مخبوش هك في خبشه مسمار. وشنو جديد خاوتي ماشي بالك 145 ولا 150. اهو شنو السومه تاعو l'affaire ما فيش معاوده، نظيف، عطاوه 475 فيه، واني جبناه زدنا درنا له lissage، زدت اللي قلت له الخبش اللي كانوا فيه هذوك عند جارنا هنا عند سوقي. ها هو هو بيتس خاوتي، ها بيتس عطاوه 475، هو يحاول يبيعو شوية 90، حنا نديرو له 80 برك. شنو زديه قرطاس من المعاود ما فيش فيه الخبش خاوتي، قلنا المعاود ما كانش فيه خبشه مسمار داير سايب، شنو رقاق ما يبانوش مليح وحنا قاعدين نخدمو فيه. عطاوه 475 بالخبش او بيتس ماشي 150 حاجة كيماك، هو يحاول يبيعو جواه 190، انا ندير عليه دلال نديروه ب 190 والخدمة نديروها لكم cadeau من عندنا وخلاص. كون يهضر انا نسلكها في بلاصتو من هذا المنبر، المهم يستفاد واحد من les amis. شيخ بالبركة عليك، سلمنا على الناس باتنا باتنا والقوه جاتنا، بالبركة عليك ربي يحفظك يا شيخ، راك انسان لوز طيب. عندي باسات 2020، شوفوا ربي يبارك سلعه لوز هذه، هاي سلعه عمكم مسعود، ها ما شاء الله تبارك الله. الباسات خوتي من قارضه قد عندكم ما شفتوهاش، شوفوا ربي يبارك جديدة صافية، carte grise double dossier. شوف السلعة ربي يبارك ماشية 100,000، ماشية 100 وصرف. شوفوا ربي يبارك، ها هي المعود ما كانش la tôle double V، سلعه 10 sur 10. اللي intéressé يدير وجه تبارود برك ومقاول. OK يا الحباب. خاوتي اليوم l'anniversaire تاع Duster، قاعد نجيب فيه بلا ما نحط فيه سلعه، ما شاء الله تبارك الله. ها destination ناس عزابه، وسماك الله انت بشبوشه سيليا. هاي سيليا تلك مبارك في عزابه. هاو باباها، مبارك عليكم، ان شاء الله تبحروا بالصحة والهنا. وكي تروح الضيافة وشكرا على حسن الاستقبال. خويا ربي يحفظك، وكي تروح لتونس جيب لنا معك شوية شامية. ان شاء الله. يا ربي يسهل ان شاء الله. عين مليله، بارك عليهم. هب خرج سي سيف. سلعة اليوم ماشي كل يوم، T-Roc مازوت ديازل. امكم الحاج يجيب لكم غير اللوز والسلعه والسومه، وزيد تشري صدق المصداقية، double dossier، carte grise، وكالة في باتاغون. والله يا ناس عين مليله صاحبنا، ومن هنا بالبركة عليك، ديت سلعه خير من دراما. مرحبا بكم toujours. سلعه اليوم مش كل يوم. ديما اشري الطيوطه وما تخليش صورتك محطوطة. شوفوا السلعة ما شاء الله تبارك الله، خاوتي كعبه كعبه وفضت اللعبة. ال Hilux destination خلوها استفهام هذه. الحباب ال Hilux اللي ما داش اليوم يباتي لهم. خاوتيني بعت منهم سلعه ما شاء الله تبارك الله. هذه سلعه خير من دراهم خاوتي. ها واش تفتح بها الاول اللي فيها toit noir. شوف السلعة ربي يبارك. خاوتي ما عندنا منهم quantité خفيفة برك، حاجة خفيفة ما بقاولناش بزاف. اللي intéressé مرحبا به. السلعة هذه خير من دراهمها، من بعد ماكش راح تلقاها خاوتي. والسوق كل يوم قاعد يطلع. اللي intéressé يديروا جاه تبارد، السلعة خير من دراهمها. راني نبيع لك اليوم سومه، ومن السمانه الجاية والله ما على بالنا كيفاه. المهم مرحبا بكم والدار داركم.